ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. السلام عليكم. أنا سميتي شيماء. قصتي غادي تكون عبارة للعيالات ولا للرجال. نيت بغيت نعطي نصيحة للعيالات وللرجال بجوج. أنا عايشة في أوروبا، عايشة مع والديا. حنايا من أصول عربية بطبيعة الحال، من واحد دولة عربية، ولكن عايشين في أوروبا. لا الأم ولا الأب ديالي جاو فاش كانوا صغار وتزادينا تما. المهم كبرنا عادي الحمد لله، كبرنا على الاخلاق وعلى حتى شي حاجه ما تبدلات، ما تبعناش ديك الثقافه 100%. واخا كنا كنقراو مع اولادهم وكنتحكم معاهم وهذا، ولكن والديا علمونا العربيه، علمونا بحال الا عايشين في بلادنا الاصلي. وهذه احسن حاجه، عارفين بيننا وبين الله عز وجل، عارفين ديننا، الحمد لله والشكر يا ربي. المهم كبرت وعندي خوتي، ولكن انا هي الكبيره. مع المده فاش ديك الساعه درت تقريبا 20 سنه، الاب ديالي قرر باش اننا غادي نسافروا وغادي ندخلوا للبلاد. كان كيسافر، كان كيمشي غير بوحديته، غالبا ما كناش كنمشيو معاه حنا، حيت الاوقات اللي كان كيمشي فيهم ما كنكونوا حنايا مشغولين، يا كنقراو يا الام ديالي ما مسالياش عندها شي حاجه. فجات الفرصه باش اننا غادي ندخلوا ونتعرفوا على العائله، لان ما شافوناش سنين، مني كنت صغيره ما شافونا. فعلا بدينا كنوجدوا، كنت فرحانه باش نشوف بلد الاصل، لان ماشي بحال كتشوفوا فاش كتكونوا صغار، بحال فاش كتكبروا كتعقلوا على بزاف ديال الحاجات، كتمعنوا مزيان، كتاملوا مزيان، كتعرفوا الاشخاص مزيان. المهم كيكونوا اضافات، ماشي بحال الاشخاص فاش كيكونوا صغار. وجدنا حويجاتنا ودخلنا لبلادنا. بدينا كنزوروا العائله. كانت عرضات علينا واحد عمتي، مشينا عندها، درنا عرضات علينا الغداء، وبقينا درنا الكوتي، وعرضات علينا حتى العشاء، بقينا النهار تقريبا كامل معها. مشينا، فرحت حيت عرفت عمتي، عقلت عليها، شفت ولادها اللي حتى هما كبروا من بعد ما كانوا حتى هما صغار في ديك الفتره فاش كنت جيت انا. ف دوزنا داك النهار. كانت تما واحد ولد عمتي سميتو علي. مني دخلت صراحه وشفتو عجبني بزاف، غير بيني وبين راسي عجبني بزاف. باينه فيه شنقول لكم داك لو شارم، انيق، مهتم براسو، الطريقه بحالش كيهضر مصواب، داكشي اللي كيعجب كاع الناس. المهم دوزنا داك النهار، من بعد مشينا في حالنا، مشينا عاوتاني عند عائله اخرى، وبقينا هكا كنسافروا من بلاصه لبلاصه، حتى لواحد النهار جا عندي بابا هو وماما وقالوا لي راه عمتك صونات علينا وبغاتك لولدها، بغاو يخطبوني. انا ديك الساعه بقيت غير مصدومه، ما قلت لا ولا لا. المهم بقيت مصدومه وصافي، جاتني عجب، وفي نفس الوقت ما نكذبش عليكم كان عاجبني كما قلت لكم، ديجا شفتو عجبني. المهم بقيت غير ساكته شويه. قال لي بابا واش السكوت من علامه الرضا؟ بقيت كنضحك، حتى بابا ما عارضش، والام ديالي حتى هي ما كان عندها حتى شي اشكال، ما عمرنا جبدنا شي هضره ولا نقولوا لا راه عندهم وعندهم، ولا لا راه هادي وهادي نهائيا. هو بالنسبه للخدمه ديالو ما كانش مرسم، ما خدامش مع الدوله، ولا خدام ولكن ما مرسمش. المهم راجل وكيقلب على خدمته، ماشي غير جالس في الدار عالة على المجتمع، حيت كاين شحال من واحد كيعتبر غير اللي مرسم مع الدوله هو اللي خدام. الا ما ترسمش ما يخدمش، كيبقى جالس في الدار مربع رجليه حتى تجيه الخدمه تدق عليه. اما راه عطا الله الخدامي اللي فيهم الفلوس صحيحه ما عندهم حتى علاقه بالترسم ديال الدوله. المهم صافي سبحان الله ربي يسر في داك الشيء. اتفقنا، درنا الخطبه ديالنا، درنا العقد. كان ضروري نديروا العقد باش الاب ديالي بدا كيجري في الوراق على حساب ولد عمتي، على حساب عالي، باش نديوه معنا لاوروبا. صافي قدينا الامور. مهم داك العام داز غير ديال الوراق والتقاديد وهذا، صافي حتى كتاب ومشيت انا وياه وجينا لاوروبا.
عشنا انا وياه، وديك الساعه هو بدا كيدبر كيحاول ما امكن على انه يخدم في شي خدمه اللي مزيانه. وخصوصا هو واحد الشخص اللي عنده واحد المستوى تعليمي مزيان، يعني ماشي شخص ما قاريش ولا هذا، راه تبارك الله قاري زعما وعنده اللغات، عنده 3 ديال اللغات، كيهضر بالفرنسيه والانجليزيه ولغته الام. في الاول انا ما كنت كندير لا حجاب لا حتى شي حاجه، فهو كان كيغير عليا، قال لي ضروري ديري الحجاب ديالك، تستري تلبسي حاجه اللي مستوره وهذا، وديري حجاب وهذا. بقى معايا، قلت ماشي مشكل، علاش لا. وفعلا رضا الله عز وجل قبل من الرضا ديالو هو، ولكن مزيان اللي الله عز وجل لقاني بواحد الشخص اللي غيقاد ليا حياتي وغينبهني ويزيرني لشي حوايج في صالحي. فعلا درت الحجاب على ودو، وكنت ديك الساعه مازال كنكمل انا قرايتي. ما بغاش، قال لي بلاش وغي جلسي وتما كاين الاختلاط العقليه خايبه وهادي وهذا. المهم بقى عليا بهاد الهضره، وانا اصلا كما قلت لكم كنبغيه بزاف وكنحماق عليه. وفعلا حبست، قلت ماشي مشكل نحبس، اصلا وقتاش ما بغيت نرجع نقرا غادي نرجع، ما عندناش اشكال في هذا الموضوع. المهم حبست على ودو. فعلا السيد معايا كان مزيان، معيشني مزيان، فرحانين، كنخرجوا انا وياه ضاحكين ناشطين. حتى هو ديك الساعه دار الخدمه ديال انه كيوصل الناس، يعني خدا واحد السياره وكيوصل الناس، كتصوني عليه. الا عرفتو بحال الشكل ديال كريم، بحال لابليكاسيون ديال كريم اللي زعما كتصوني على الشيفور يجي يوصلك وكيديك البلاصه اللي بغيتي. فاش خدم في هذه الخدمه انا فعلا بغيتو يخدم ويحاول يكون واحد المصروف عنده خاص به قار وهذا، ولكن كانت الغيره كتقتلني. كان في ما يسوق وزعما ويخدم كنصوني عليه، كنقول ليه شكون معاك في السياره، واش معاك شي عيالات، واش ملابسين، واش مستورين، واش لا عندك. كنت انا من داك النوع اللي يعني مغياره بزاف في الاول، خصوصا هو واحد الشخص اللي زوين وكيعرف يهضر، يعني لابق. كنخاف ماشي عليه هو انه يتعجب شي حد، ولكن كنخاف على ان شي وحده تلصق فيه ولا دير له شي حاجه ولا ما عرفتش. المهم انا هكا كنت كنخمم، مع بقيت جالسه غير في الدار صافي راسي ولا عامر غير به. خلاص فاش كيجي للدار كنبدا نسولو شكون هزيتي من الصباح حتى لدابا، خصو يعاود لي على جميع الاشخاص والاماكن اللي وقف فيهم وفين وصل دوك الناس، يعني خصو يعطيني التقرير اليومي ولا غادي نحماق. وخصوصا الا صونيت عليه في الخدمه وما جاوبنيش، صافي كاع دوك الوساوس كيطيحوا ليا في راسي، كنقول راه كيهضر مع شي وحده داكشي علاش ما صلح له شي جواب وكاع. المهم كنبقى بحال هكا مشوشه وراسي دارني وكيطلع لي الدم علاش ما كيجاوبنيش. المهم بقيت على هذا الحال حتى ولا كيجي كيقول لي لا وانتي كتغيري بزاف وهادي. كنقول لي حتى انت كتغير، كون ما كنتيش كتغير ما كنتيش غادي تلبسني حجاب، كون ما كنتيش كتغير ما كنتيش غادي تمنعني من قرايتي، حتى انت كتغير. كيقول لي لا وماشي بحال الغير. كنقول له كفس من الغيره ديالي، مادام منعتيني وجلستيني في الدار، انا راه كاع ما جلستك في الدار، خليتك تخدم ولكن في نفس الوقت تجاوبني على اسئلتي. انا هكذا كان كيبان لي الامر. المهم بقينا على هذا الحال وهو كيحاول انه يصبر ويكتم وهذا ويسير الامر، حتى لواحد النهار تعرف على واحد ولد خالته، كان حتى هو جا لتما وقال لي بلا مزوج. ايوا كنتعرف عليه وكان ديما كيتلاقاه، وبحال بغى يدير معاه شي شراكه ما شي شراكه في هذه الخدمه ديالو، كان ديما كيتلاقاه. وبعض المرات كان كيجي عندي كيقول لي راجع عندي ولد خالتي ومراته. كنقول له كيفاش امراته؟ يعني الا بغى يتلاقاك هو لاش مراته كاينه؟ والاغلبيه فيما يتلاقاه مراته كاينه، اغلبيه مراته كاينه. صافي تما بدا كيدخلني الشك، كنقول ما يمكنش، كيفاش هاد مراته كاينه كتعرف راجلها غادي يتلاقاك وكتمشي معاه؟ ياك ما هادي. كنقول مع راسي ياك ما راها معجبه براجلي. ما نكذبش عليكم، راجلي من داك النوع اللي هضرته لبقه، كيعرف كيفاش يهضر وهذا وانيق بزاف، يعني كنقول اي وحده تقدر تعجب به. المهم صدعت راس راجلي وانا نقول ليه والو، نخرجوا شي نهار كاملين، بغيت نتعرف على مرته. ولكن زعما هذا قال لي لا وما كاينلاش. هو راجلي ما عندوش مع ديك القضيه ديال انه نخرجوا كاملين ونجلسوا، يعني كيعتبر بان ولد خالته ماشي بحال خوه باش نخرج حتى انا ونجلس نضحك ونكركر وهذا، فكيعتبروا غريب. كيقول لي يا ولد خالتي كيبقى غريب. قلت له هو غريب علاش انت كتوقف
مع مرته. قال لي شنو غادي ندير ليها؟ انا كنهضر في داكشي اللي خاصني، هو جايب مرته نقول ليه ما تجيبهاش؟ ما عندي ما ندير ليه. ايوا فرعت الراس ديال راجلي، قلت ليه شوف والو، نتلاقاو جميع، بغيت نتعرف على مرته، وانا بغيت غير نشوف مرته كيفاش دايره، كيفاش كتهضر، نعرف تعاملها مع راجلها. مهم بزاف د الحاجات بغيت باش نبرد دوك الوساوس اللي عندي في الراس. قال لي واخا غادي نخرجوا، ولكن غنمشيو للبلاصه الفلانيه. هذيك البلاصه بحال شكل فيها واحد الطبيعه، وقال لي زعما نديو هكا الكوتي وهذا، وانتم جلسوا بجوج وحنا نجلسوا بجوج، زعما هو ولد خالتي بقاو مجمعين هكا في قنيته، وحنا نشدوا عاوتاني شجره ونجلسوا انا وياهم، بقاو هكا مجمعين الجماعه ديال العيالات، يعني كل واحد يجمع راسو، ولكن كل شيء يعني بلاصه اللي فيها الطبيعه، فيها الشجر، كل واحد كيجلس تحت الشجره، المهم بلاصه زوينه. قلت لي صافي حتى هذه فكره. داكشي اللي كان اتفق مع ولد خالته، قال ليه ما عندكش مشكل، ولكن قال له راه شويه هذا، قال له ماشي مشكل، راه الكوتا غادي تصايبوا المدام عندي، زعما انا قلت له ما كاين حتى شي مشكل. فعلا وجدت كل شيء، الكوتي وهذا داكشي اللي غادي نديو ناكلوه تما. ايوا مشينا. ولد خالته ما كانش عنده السياره، فمشينا ديك الساعه دزنا عليهم، سلمت عليها، عاد مشينا ديك البلاصه، صافي قدينا الجلسه ديالنا انا وياها، وهو عاوتاني هو وولد خالته، قديت لهم هما داكشي اللي غادي داكشي اللي غادي ياكلوه، وحنا عاوتاني داكشي اللي غناكلوه، ومكسرات وداكشي. مهم اول ملاحظه هي ان هاد مرات ولد خالته ما دايراش الحجاب، يعني معريه، لابسه غير تيشيرت وسروال ديال الكاتمه، المهم ماشي من النوع ديالي انا، كيف ما راجلي انا قال لي لبسي وتستري وهذا. فهذه اول ملاحظه. كنقول مع راسي اياه، يعني علم الله من لبسات كتجي لابسه فاش كيبغيو يتلاقاو براجلي. المهم ملي جلسات هذيك السيده وهي مشوشه، وهي بحال ما عجبهاش الحال، وهي بحال ما قداهاش بلاصتها، بحال المهم ما فرحاناش بهذا المعنى. ايوا الشيطان بدا كيدير خدمته، بديت كنقول ما فرحاناش، اذا هذه 100% داك الشكوك عندي صحاح، 100% تكون كتبغي راجلي، ودابا حيت جالسه معايا ما حملانيش، وفعلا كتبان ما حملانيش، وبزز كتمد يديها باش تاكل شويه، قالت لي صافي انا شبعانه، كتبان بشي شكل. هزت التليفون ديالها وبقات غير كتبقشش. في ديك الفتره هزت هي التليفون، راجلي كيهز التليفون، حيت انا حاطه عليها العين هي وحاطه عليه العين هو، واش غيهز راسو يشوف فينا ولا لا. هز هو ديك الساعه التليفون، وراجلها جالس كيتمنظر، وبقيت غير كنشوف وقلبي كيضرني، وكنقول اش راهم كيقولوا، اذا راها كتميساجا معاه، ما يمكنش هي ما عجباش الحال وما حطاتش التليفون، ونهار فاش هزته هي هزو هو موراها، يعني صيفطت لها شي ميساج. شنقول لكم، تفقست وراجلي داير لي كيت مع التليفون ديالو، يعني حتى الا جا شي ميساج هذا ما غاديش نسمعو. شويه السيده بدات كتبيبي، كنسمع ديك ديك الرنه ديال التليفون كتبيبي وتقطع وما كيتسمعش التليفون. ديك الساعه قلت 100% كتبيبي على راجلي وهو داير لي كيت، داكشي علاش ما كتسمعش الموسيقى، ما كتسمعش يعني الرنه ديال التليفون، يعني راه كتبيبي عليه باش يشوف لها الميساجات. صافي اش غنقول لكم، الغيره لداخل ناضت فيا العافيه، شعلت فيا العافيه لداخل، ما كرهتش نقز لها على التليفون ونطل نشوف شنو فيه. المهم انا بقيت بحال هكذاك، زعما كنحاول انني نتمالك الاعصاب ديالي شويه، وهي تهز راسها شافت فيا وهي تقول لي شوفي انا غادي نمشي لي طواليت. قلت لها واخا ماشي مشكل. ناضت مشات لواحد اللعيبات بحال دي كافي قرابين لديك البلاصه فيهم لي طواليت اللي كيمشيو لهم الناس. قلت لي غادي نمشي، صافي قلت لها واخا ماشي مشكل. ناضت صافي ديك الساعه انا عاد كنقول يا سيري لي طواليت باش تهضري في خاطرك وتكتبي في خاطرك بلا ما نحضيك. المهم هي غاده وانا جالسه كنشوف فيها شويه، كيبان لي راجلها دار كيشوف وبانت له مرته ماشيه وهو ينوض كيتبعها، وانا نقول مع راسي عاد عقتي بمرتك، نوض شوف مرتك شنو راها دايره، هادشي غير بيني وبين راسي. نايض تابع مرته هكذا بالزربه تابعها. انا في ديك اللحظه استغليت الفرصه ومشيت عند راجلي، وقفت عليه بحال سحت الليل وانا نقول ليه ايوا جمعتو دار عندي، ويقول لي مع من جمعت؟ قلت له مع من جمعتي؟ كدير راسك زعما كتستهبل، زعما راه مفراسك ما يتعاود. قال لي كيفاش مفراسي ما يتعاود ومع من جمعت؟ قلت لي واش ما كتحشمش؟ راني شفتك وراني شفتها حتى هي،
كتميساجا مع مرات السيد. ما حشمتيش كدير بحال هكذا. حتى الامتى غادي تبقى دير بحال هكذا؟ حتى الامتى؟ بديت كنغوت عليه تما، وديك الساعه تصدم، ناض وقف وشاف فيا ويقول لي واش كدوخي على راسك ولا مالك؟ واش تسطيتي ولا مالك؟ شكون هاد مرات السيد؟ قلت لي تمسكن حتى تمكن، دير راسك، دير موت حمار. واش عباد الله قاس كتهضر معاه ما حشمتيش؟ كون دابا ما تبعهاش راجلها، هو غيتبعها وغادي يشوف الميساجات اللي عندها في التليفون ونيت تفرقع الرمانه. قال لي كتهضري على مرات ولد خالتي؟ قلت ليه عليها وراك حصلتي وتورقتي. قال لي شوفي فراسك، انا عييت من هادشي ديالك، عييت من هاد الغيره الزايده ديالك، زدتي فيه، عييت من هاد الشك ديالك. كتهميني بالخيانه؟ قلت له كنتهمك بالخيانه. قال لي شوفي كتهميني بالخيانه، كل واحد يمشي في طريق، انت مطلقه. عرفتو بقيت مصدومه، مطلقه. زارني عاوتاني الشيطان وقال لي مع راسي اذا بصح عنده علاقه معها، مادام طلقني الا وكان كيتسنى هاد الفرصه. قلت له دابا تورقتي ياك، كنتي كتسناني امتى نحصلك باش تطلقني، باش تفرغ علاقتك معاها. بقى كيشوف فيا بحال هكا وكيكمر في وجهه، وانا الغليل ديالي مازال ما بردتوش، ما كرهتش نتلح عليه نعض ولا شنو ندير ليه. ايوا ديك الساعه بدا التليفون ديالو كيصوني، جاوب الو ما تالو. هضر معاه داك ولد خالته شويه وانا نقول ليه شنو ياك ما حصلك معاها. قال لي واش ما غتساليش مع التخربيق؟ صافي جمعي لي هادشي غادي نمشيو عندهم القهوه، راه مراتو سخفات. بقيت غير كنشوف فيه بحال هكذا، بدا هو كيجمع ديك الروينه وانا غير واقفه ومربعه يديا. بدا كيجمع ديك الروينه ومشى حطها في الطوموبيل، ركبنا في الطوموبيل ومشينا للباب ديال ديك القهوه، وجا راجلها هازها دخلها للطوموبيل. قال لي راجلها غير ركبي انت القدام، انا غنطلع معاها اللور. فعلا ركبت القدام، ايوا طلع معاها اللور وديناها حتى للسبيطار. فاش وصلنا هكا السبيطار ودخل هو وياها، درت انا عند راجلي وانا نقول ليه ديني لدار با، صافي ديني لدار والديا. حتى هو ديمار الطوموبيل وزاد، يعني ما هضر معايا ما تكلم. داني حتى للدار ديال والديا ودخلت وانا طالع لي الدم وقربه نبكي، ولكن درت بحال ما كاين حتى شي حاجه. دخلت ودرت راسي بحال غير غنزورهم، قلت لهم راه شويه مشغول وهذا، وكنفكر كيفاش نقول لهم صافي راني طلقت، راه طلقني راجلي وهذا. بقيت تما وداك الليله دازت عليا صعيبه، كنقول كيفاش نعترف ليهم، شنو نقول لهم، شنو هادي، كيفاش نقول لهم، ما بقيتش عرفت كيفاش. لا غدا كيجي عندي راجلي كيقول لي يلا خرجي. ما بغيتش، قلت له صافي انا مطلقه ما بقيتش جايه. قال لي خرجي غير اجي نهضروا، وديك الساعه اللي بغيتي ديريها ديريها. فعلا مشيت ركبت معاه في الطوموبيل وديمارا وزاد، مشى داني لواحد البلاصه حتى هي زوينه، يعني بحال هكا جرده وهذا، وبدا كيطلب مني السماحه. قال لي اسمحي لي الا خرجت ليا غير حيت انا حسيت بالحقره، حقرتيني وظلمتيني. انا ديك الساعه صافي بقى كيبان ليا بانه كيطلب السماحه. قلت لا حيت شافني واقيلا حصلته. المهم ما قدرتش نتيق بانه راه ما كيخونيش. قال لي شوفي غير باش تفهمي الموضوع مزيان، السيده على ما عاود لي هذا، السيده مريضه عندها فشل كلوي باش تكوني فاهمه. وهو فاش قالنا راه حنا مزيرين وهذا وسقت فيه انا على ودك انتي باش نخرجوا، كانت السيده مريضه وما قدرش تخرج، ومع ذلك زير مرته باش يخرجوا ويدير ليا خاطري. والمراه ديالو ما بغاش تخسر لك الخرجه ديالك، بقات جالسه معاك ومستحمله الالم والمرض ديالها. داكشي علاش بانت لك بحال الا ما حاملاش، هي راه ما حاملاش راسها، هي راه مريضه وراه كتالم. وفاش ناضت للطواليت وفاش شتيها هزت التليفون وكتبيبي وكتصوني على راجلها نسى التليفون سيلونس من خدمته وبقى هكا في جيبو، وهي راه كتبيبي عليه وتصيفط ليه الميساجات وهو راه ما كيسمع حتى حاجه، ما هز كاع التليفون. وطلع ليها الدم وتفقصات وناضت بغات تمشي للطواليت. هو فاش قشع مرتو نايضه بغا يتبعها بطبيعه الحال، تبعها. فاش مشى دخلت للطواليت، السيده كيجيها نزيف، لقاو بانها طيحات. فاش داها دابا السبيطار عرفوا بانها كانت حامله وما فراسهمش وطاح ليها. داكشي علاش كان وجهها مغير، هي راه كانت قبل الاجهاض، ديك الساعه احساس كان كيجيها الالم وهي ساكته باش ما تخسرش عليك الخرجه. ايوا عيط لي راجلها هي فاش ديناها السبيطار،
وانتي دابا جايه كتهميني، وانا عمري نخون، انا ماشي من داك النوع، وانا بغيتك بصح ونهضرت لك الحجاب فعلا كنغير عليك وما بغيت حتى شي واحد يشوفك معريه. ونهار قلت لك جلسي فعلا قلت لك جلسي من القرايه حيت باغي نوفر لك انا كل شيء، وكنغير عليك وما بغيت حتى شي راجل يهضر معك لا في بلاصه قرايتك لا من الاساتذه ولا من الطلبه، ما بغيت حتى شي احتكاك يكون عندك معاهم فقط. ولكن نتيا راه ماشي كتغيري عليا، نتي راه كتشكي فيا، كتخليني نشك بانني انا ما كنسواش وبحالي بحال اي واحد، وانا عارف راسي داير جهدي كامل باش نرضيك. عرفتوا فاش جاب لي هاد الخبر طلعت معايا الحراره، وكنتفكر داك الموقف اويلي السيده مسكينه راه كتحس بالوجع وبلاصه ما تشكي عليا وتقول لي راه كنحس بالوجع ونوقف معاها ساكته وصابره ومتحمله، وانا جالسه كنوي فيها الخايب. قال لي شوفي دابا انتيا راك ضربتي في الشرف ديالي وضربتي في الشرف السيده، استغفر الله وخلينا نعيشوا حياه زوينه. ايوا ديك الساعه رجعني ديك الساعه للدار، قلت له غير رجعني نبات واحد الليله مع دارنا عاد ديك الساعه جاي ندير لا غدا. صافي قال لي ماشي مشكل. فعلا مشيت قلت لماما غادي والو نمشيو انا وياك نزوروا واحد مراس ولد خالته ديال راجلي نزوروها راها في السبيطار. فعلا جا عندنا عاوتاني راجلي ودانا حتى السبيطار، مشينا زرناها وقلت لها كي بقيتي شويه وهذا مسكينه لقينا نفسيتها مدمره. قالت لي نبيله كانت كتسنى امتى تحمل، ونهار حملات ما ساقتش الخبار وطاح ليها. قلنا لها راه ما كتابش وما عرفتي شنو كاين، ما عرفتيش الخير فين كاين. المهم حاولنا نهضروا معها وهذا. ذكرت لي مسكينه داك النهار وقالت لي اسمحي لي بزاف ضيعت عليكم داك النهار. قلت لها لا حشومه ما تقوليش هكا، صحتك هي الاولى. من داك النهار ولات هي صاحبتي، ولات كنهضر معاها ونصوني عليها ونهضر معاها حتى مسكينه ناضت ودارت الحجاب بحالي. قالت لي كتعجبيني ديما، نهار الاول فاش شفتك عجبتيني بالحجاب ديالك وكتباني مستوره وانيقه ماشي بحالي، كتبان مجرتله. شو سبحان الله العظيم، نهار الاول الشيطان شنو بين ليا بانها لابسه تيشيرت وسروال الكيطمه. قلت هذه راه زعما ما نعرفش كل غادي يشوف فيها، وهي سبحان الله العظيم شو كيفاش شافتني بانني انا احسن منها. بعض المرات الشيطان كيزورنا وكيزين لنا شي حوايج وهما خايبين وما كيخليناش نشوفوا النعم اللي راحنا فيها. خلاني على انني نأول قصه من والو حتى شي حاجه ما كاينه. هو الصراحه الشك خايب. مزيان تثقوا في الازواج ديالكم، مزيان تعيشوا مع الازواج ديالكم وانتم مرتاحين البال، ومزيان تقربوا من الله عز وجل باش هكذا يبعد عليكم كل شر. وفي نفس الوقت حتى بالنسبه للرجال مزيان تقربوا من عيالاتكم وتحتويوهم، مزيان اخباركم كلهم تعطيوها لعيالاتكم باش عيالاتكم يعرفوا بان كل شيء كيعرفوا عليكم، ما مخبين عليهم حتى شي حاجه. هكذا ما غتخليهمش نهائيا يشكوا ولا يقلبوا موراكم، غادي يعرفوا بانكم كتعاودوا ليهم كل شيء من أ حتى زد. اي حاجه كيف ما كانت غتجي وغادي تعاودها لمرتك بلا ما تسولك. ديك الساعه مرتك كتكون لها هذيك الثقه، وبلا ما تسولك كتعرف بان خباراتك كلهم غتثق لهم الخبار. الخايبه هي انك تكون شحال من حاجه في راسك وما قايلهاش ليها بحكم حق هذه القضيه عاديه ما كاينلاش نقولها ليها. لا بالعكس، خاصكم اي حاجه كانت كتدور لكم في عقلكم سواء سخيفه او لا عاديه او لا مهمه تكون في راس حتى لمراتكم. هكذا كتحتويوا بعضياتكم، هكذا كتكون الثقه بيناتكم، هكذا ما كتخليوش داك الشك يتكون. الحمد لله انا وراجلي حاولنا على اننا ننقذوا هذه المشاكل. الحمد لله هو عاونني وتبدل، ما بقاش يعني كيف كان، ولا هو بوحديته كيجي وكيعاود لي على نهاره كي داز من الاول حتى الاخر، ولا هو بوحديته كيعاود لي على اي حاجه وقعت لا في عائلته ولا في اي بلاصه بلا ما نسولو، ولا كيشوفني مرايته وحتى انا كنشوفو مرايتي. اي حاجه طاحت لي في بالي كنقولها له، حتى هو اي حاجه طاحت له في بالو كيقولها ليا كيف ما كانت هاد الحاجه واخا سمعها خايبه عليا كيجي كيعاودها ليا وكيدافع عليا، ولينا انا وياه واحد. بالنسبه للعيالات اللي وقع لهم بحالي ولا كيحسوا بحال داك الشكل ديالي، فنتمنى هاد القصه تصيفطوها لرجالاتكم باش هكذا ياخذوا هاد النصائح، حيت هاد النصائح فادوا راجلي الحمد لله، حيت كنا كنقلبوا ديما باغ انترنت باش نحلوا مشاكلنا والحمد لله كلشي تحل. وحتى بالنسبه لكم نتوما حاولوا تشغلوا راسكم، حاولوا ديروا شي حاجه، تصيبوا شي شهيوات بالنسبه لربات البيوت اللي ما عندهم شي حاجه يتشغلوا فيها. وفي الاخير الغيره هي فطره عندنا حنا العيالات، ما يمكنش
فطرة حتى عند الرجال، غير هو عند العيالات بزاف. حاجة طبيعية، المرأة إلا غارت على راجلها فهذا كيعني لأنها كتبغيه، ولكن المرأة إلا ما غارت ما والو ما حسات بتا شي حاجة، الراجل غير يدفن مرته، لأن هذيك الساعة راها هاملة وما كتهتمش ليه، وبحالو بحال أي راجل في الدنيا. نتمنى تستافدوا من القصه ديالي بزاف وتاخذوها عبره وبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم، وما تنساوش على انكم ديروا لايك الا عجبتكم القصه، هكذا كتخليو على ان القناه تستمر في اليوتيوب. نخليكم على خير.